هاي ربط الحزام، ربط الكمر للبنطلون، للبنطال، أو ممكن يكون في جاكيت عليه هاي الأحزمة. كمان الطفل بيقوي فيه عضلات إيديه، وموضوع مهم لحتى يعتمد فيه على حاله يعني.